مشروع ملوش منافس في التجمع الخامس. النهارده اكبر قطعه ارض واجهه على شارع التسعين الجنوبي كيلو 200 متر، واضخم مول تجاري على مساحه 40 فدان 160,000 متر مربع تجاري واداري، تحت اشراف وتنفيذ الشركه المالكه للمشروع هي شركه ريدفون، اللي هي واحده من اكبر 5 شركات مقاولات على مستوى مصر في مجال المقاولات، من وسط الاف ومئات الالاف من شركات المقاولات اللي موجوده في السوق العقاري. زي ما حضراتكم شايفين كده ارتفاعات السقف بالنسبه للتجاري نتكلم فيه 6 متر، 29 مبنى داري تجاري جوه المشروع على 5 سنين. تخيل حجمي بالنسبه لارتفاع السقف عشان تتخيل مدى الرقابه اللي موجوده جوه مشروع ريدفون. زي ما حضراتكم شايفين على عرض الواجهه بس على شارع التسعين الجنوبي كيلو 200 متر قدام الجامعه الامريكيه على طول. بدايه المشروع بين مدرين اقرب محطه 700 متر، عندنا مساحات من اول 75 متر لغايه 2000 متر. بالنسبه للاداري التشغيل بتاعها ابريل 25، يعني كمان سنه ونص من دلوقتي. والتجاري النهارده ممضي عقود مع اكثر من 70 علامه تجاريه، والتشغيل بتاعه اكتوبر 24. ده المشروع اللي ممكن تتزنق عشانه، لان هي فاهمه يعني ايه تضخم، فاهمه ان هي لما بتخلص كل حاجه النهارده فهو مكسب ليها ومكسب للعميل، وانت لسه في اسعارك الافتتاحيه، لسه في مرحله واثنين وثلاثه هتطرح. يعني مهما تسمع عن اكتر مشاريع بتجيب عائد وايجار في التجمع الخامس، انا بقول لحضرتك وانا متاكد مليون المية ان المشروع ده اعلى ريت للايجار للاداري والتجاري في جولدن جيت. بعد قد ايه؟ بعد سنه ونص بالظبط.